بالعدالة الانتقالية وباعت وشرات وقضات على العدالة الانتقاليه، النهضة وال CPN هما والتكتل. باش ترجع لي الكلمه. تعملوا السياسه، تعمل السياسه، عملوها مباشره، ما تتخباليش وراء المجتمع المدني، عملوا مباشرة السياسه. غلط في حساباتك. عملوها مباشره، حتى كان جا واحد الى تونس ما باش يتهز. عدل ال registre، عدل. لحظه لحظه، دليله دليله، بربي ستار دليله، لحظه. توزع الكلمه، حافظ على الناس اللي تعطي الكلمه. اما نحاولوا انتم ما تدخلوش في polémique اخرى. زي مش polémique، انا نتكلم وتقص. بالله لحظة دليله، اما خلينا نكمل هال 5 minutes هذوما، كل واحد ياخذ كلمة وما يقصش على حتى حد. لا، تقال برشا حاجات زهير، بصح انه تقال من هنا ومن هنا برشا حاجات ما جاوبناش عليهم. لا، ما جاوبناش عليهم، ما جاوبناش عليهم بالكل، des choses très dangereuses، très dangereuses. très dangereuses. هذا اخذ des notes وجاوب في وقت. نعرف اللي مسألة الحقيقة والكرامة باش تكون polémique كبيرة على الحقيقة، على حساب برشا شعب يستنى. نقول وأنه العدالة الانتقالية أول من ضحى بها وأول من قتلها هو حكومة الترويكا. حكومة الترويكا 3 سنين في الحكم. العدالة الانتقالية آخر ملف تم الاهتمام به. العدالة الانتقالية تم المقايضة بها، تم السمسرة بها. شكون اللي خرج الأزلام من السجون؟ شكون خرج عبد العزيز بن ضياء؟ شكون خرج الغرياني؟ شكون خرج غيره وغيره وغيره من السجن؟ شكون اللي خلى الملفات تتلف وتتعمل بشكل غير جدي؟ شكون اللي نحى المصادرة اللي كانت محطوطة على 400 رجل اعمال من غير ما تتم حتى محاسبه ومن غير ما تتم حتى فتح ملف في المسائل؟ وقع مصادره اموالهم ثم الغاء المصادرة من غير ما نعرفوا كيف شنو اللي صار تحت الطاوله، شنو باش تم مقايضتهم. وبرشا رجال اعمال يقولوا فيها. تقصد انه فما صفقات؟ ثم صفقات، ثم فلوس تعطات الاحزاب باش يتم المقايضة بالعدالة الانتقاليه. لذا اخر ناس اليوم نجي نتكلموا على العدالة الانتقالية ويدافعوا عليها هما اللي كانوا في السلطه، واللي مده 3 سنين بعد الثوره، اللي هما les années les plus sensibles، معناها هما اللي تصير فيهم العدالة الانتقالية وقتها كان المفروض انها تصير. الحاجة الاخرى. والاخيره، جاي يتكلموا عليها باش نعطيك كلمه. جاي باش تعطينا autorisation انت باش نرجع لك يا طارق، كمل اخر كلمه. والله وليت قلت حياة. كيفاش؟ يا زينة، ما ندخلوش هكا. قلة الحياة انك تغزر الاطراف السياسية تقول اخر ناس تتكلم عن بربي طارق، باش نعطيك الكلمه. لانكم كنتوا في السلطة وكنتوا تنجموا تعملوها، ما عملتوهاش وما عملتوهاش. انا هي على الاقل. باش نعطيك الكلمه، جاوبها معنا، كمل. كنتوا في السلطه. مجتمع مدني. كنتوا في السلطه، المجتمع المدني مسيس. احنا كنتوا في السلطة مده 3 سنوات وكان عندكم الملفات وكانت عندكم السلطة الداخلية والعداله. المسالة تاع الهيئة هذه، الهيئة هذه عندها قانون يحكم فيها.